احنا فين يا جماعه؟ السماء. ها السماء. هو يكون حد سرحان ولا حاجه ولا متضايق من الوقف ولا حاجه؟ فلدورات المعدة ودوا نشكر فضل الله لأنه راح وجدنا يشوف شائع. اشكر الرب فإنه صار مرسل عيسو من أعلى سماء على الصالح والطالع جدنا يشوف شائع. اشكر فإنه صالح طويل الآن له المجد والعظمة جبنا يشوف شاهد. قدوس قدوس كواب واحد لا رب سوى اشكروا رب الأرباب جبنا يشوف شاهد. ملأ الأرض بمجده له المجد في علو سماء صنع العجائب وحده جبنا يشوف شاهيني. صور علو سماوات وأسسها بكلمة والنجوم فيها سائرة جبنا يشوف شاهيني. جبل الأرض بالحكمة وبسطها في وجه المياه وملاها بالخلقة جبنا يشوف شاهين. لا تاب كوكب عظيم ينيرا في جو سماء الشمس والقمر سائر جبنا يشوف شاهين. جعل الشمس لسلطان النهار سيرة في فلك دايرة والقمر والنجوم بالليل جبنا يشوف شاهين. سكب غضبه على فرعون وعلى كامل أعداء وقار موسى وهارون جبنا يشوف شاهين. الشعب صنع الآيات في مصر بزرع معنا وضربوا مشنع الضربات جبنا يشوف شاهين. المصريون وأبكارهم ضربهم بزرع معنا وخلى الشعب من وسطهم جبنا يشوف شاهين. شق البحر وفلقه وطرى فرعون جوا وجاز اسرائيل نبع الماء من الصخر وروى شعبه وسجى في البرية جبنا يشوف شاهين. أوصلهم بلاد كنعان وقتل شيحون وفنى وعوج مالك باشان جبنا يشوف شاهين. أعطى أرضهم ميراثا لإسرائيل عبده وفتى وذكر نفط وضعنا جبنا يشوف شاهين. خلصنا من الأعداء المحيطين لكل حي عذاب تعرفوا لله السام جبنا يشوف شاهين. يجب له كل الإكرام والسجود لأثار قدمي أشكر فضله بدواء جبنا يشوف شاهين. اعترفوا لاسم المسيح واشكروا فضله ورضا وزيدوه بالتسبيح جبنا يشوف شاهين. خلصنا من ابليس فرعون العقل خزا واجزنا بحر التقديس جبنا يشوف شاهين. ادخلنا بحر العماد وعتقنا من رق الطغي اوصلنا رد الميح جبنا يشوف شاهين. شق المسيح بحر الجا ورمى الشيطان جو اخرجنا منه بسرعة جبنا يشوف شاهين. وصعدنا مع شعبه الى محله وهنا ودعانا احبابه جبنا يشوف شاهين. عوض المني والسلم
يشوف شايني نبع الماء من الصخر وعطنا دم وشرب وروى انفسنا القفرة جبنا يشوف شايني اوصلنا عرض المير والوعد الجديد اخد وهو ملكوت السم جيب ابن يشوف فلنرتل مع المرتل داود النبي الحسن في الترتيل ونصرخ بصوت واحد قائلين اشكر الرب فانه صالح اشكر الله رب الارباب لان رحمته دائمه الى الابد والى كل الدهور لانه صنع عجائب عجيبه وخلق السماوات بفهم رفيع النيرين العظيمين الشمس والقمر جعلهما ينيران فوق السماوات الشمس لسلطان النهار والقمر والنجوم لسلطان الليل وضرب المصريين وكل ابكارهم وغرقهم في البحر الاحمر بيد عزيزه وذراع رفيع اخرج اسرائيل من وسطهم فرعون الملك ومراكبه العظيمه غرقهم في البحر الاحمر وقتل ايضا ملوكا عظماء صاروا معجزه المحاربين وهم شيحون ملك الاموريين وعوب ملك مدينه باشان واحبب شعب اسرائيل واعطاهم ارضهم ميراثا الذين نحن معشر المسيحيين ودعانا خواصه وذكرنا في مذلتنا وخلصنا من ايدي اعدائنا فلذلك نصرخ ونقول مع المرتل داود النبي اشكروا رب الارباب فانه صالح والى الابد رحمته بصلوات داود النبي المرتل يا رب انعم لنا بغفران خطايانا. دلوقتي الهوس الثالث بعد اذنك يا حضرتك دلوقتي الهوس الثالث تسبحه الثلاث فتيه القديسين جوه اتون النار